من العلامة ديال المراة الصالحة، الا بغيتي تعرفي راسك واش انت امراة صالحه، خص تكون فيك هذه العلامة. قانتات. ما معنى قانتات؟ المراة القانته هي المراة التي تطيع زوجها، تطيع ربها في زوجها، كتطبق داكشي اللي قال لها الله في المعاملة ديالها مع الراجل ديالها، كتقى الله في العرض ديالو، كتقى الله في المال ديالو، كتعاون معاه باش تربي ليه وليداتو، كتستر العيوب ديالو، كتوقف معاه في وقت الشدة، كتصبر معاه حتى يوقف على رجليه. هاد المرأة امرأة قانتة. ولا يمكن أن تكون المرأة صالحة حتى تكون مطيعة لزوجها. المرأة اللي كتعصي الرجل ديالها، المرأة اللي كتخدعو، المرأة اللي كتخونو، المرأة اللي كتسحر ليه، المرأة اللي كتكذب عليه، المرأة اللي كتشد معاه العكوس، كتعدى ليه على والديه، فرقاتو مع عائلته، شغلته على خدمته، زلعت ليه رزقه، غرقاته في الكريديات، هذه المرأة ما عمرها غتكون صالحة، وإن صلت وإن صامت، لأن ضيعات واحد الأصل من الأصول الدالة على صلاح المرأة وعلى إيمانها.